يعني هسه انا مقعدين من الصبح حتى اجي اصور بوفيه رايوق، ليش؟ بس هذا الرايوق شكله كلش طيب. تعرفون شنو اني سر رشاقتي؟ انه اني اكل خيار الصبح، شو ما مصدقين ليش؟ اي يعني فلافل من الصبح، واذا ترى طيبة، ما ادري برق لحم لو دجاج، هي البرق كلها طيبة. الله، معكرونه من الصبح ترى طيبة والله. هاي شنو هاي؟ تعال، هذه مخلمه وچل فرايد، هاي كبده طلعوا، هذاك ابن عمي يسوي. هذه تقريبا مثل المعكرونه بالبشاميل، يعني بيها جبن. كان احسن هذا ياكل الباكر. لا، اثنينهن، يعني الباچة صحية كلها كولاجين، وهذا رهيب طيب، باچة مفيدة أكيد. الله، هاي شنو؟ بيض سلق وجبن وخضروات وبيها لحم مثروم هم. الله، شوف فنكم إذا عرفتوا هسه أنا بيا مطعم، أنتوا حزروا أهل المنصور شو يتريقون يوميا؟ لا، مو يتريقون نوتيلا مثل ما انتم تتوقعون، يجون ل 14 رمضان يتريقون بمطعم نوتيلا. هناك ريوق ببيتزا، هذا ريوق ايش قد طيب لعد. انا شو شباب، كل هاي الكمية شفتوها ب1000 دينار. لا تقدر اشارك والله، ماكو هيك شيء، لا تورطوني. تحسوها كيكة مو حمص بطحينه. هسه انا راح اقص الكيكه والحمص. جماعة الدايت، هاي السلطة صحية وكلش تفيدكم. بس نجي على الفواكه، تراني ما احب اكل هواي، يعني اني كلش صحية وكلش اخاف على نفسي واكل فواكه. زين بقى هذا جاي هو وزوجته وياهم اربع جاي، واني جاي وحدي. زين مطعم نوتيلا مسوين بوفيه ريوق حتى يعوضون النقص اللي عندي. جاي اكيد وعصير، انا لازم احلي، ما اقدر. عصير لو شاي؟ شاي لو عصير؟ اثنينهم. بتحب عظامة. أنا ما تندمت لأن قعدت من الصبح، لأنه كل هذا الأكل ب10,000 دينار بس، يعني للشخص الواحد. خاف عبالكم، ما أدري حايرة شنو آكل، الأكل كله شكله طيب. بس شوف المقبلات شلون fresh، المقبلات مالتهم تجنن، بعدها fresh. الموظفين والطلاب لكم خصم باسمي، يعني إذا جيتم من طرفي بوفيه للشخص الواحد ب10,000 يصير ب8000. شلون راح أقدر آكلها أني كلها؟ متأكد؟ صح. يا طيبة، تحسوا ريوق بس بنكهة غدا. بحضنك انضم، اضمك بمعدتي واسترك. مطعم نوتيلا صاير بالمنصور، مو بس عندهم بوفيه مال ريوق، لا، عندهم حتى مال غدا وعشاء، بس بايام معينة. يعني خل اشرب شاي هسه، خليه حتى احكي انا والشاي.